كيف hi guys، اليوم راح نكمل لعبة بيكو اللي انتم حبيتوها كثير، اللي هي لعبة التعاون مع الشباب. هلا والله بالشباب، هلا هلا والله، هلا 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 هلا، كيفكم؟ ابو الرب. الغباء تبعك بنعاد بالجزء الثاني، اقسم بالله باجي على مكتب بكبس وجهك. ايه كل هوا، يلا بلش، يلا let's go، كمل السلسلة القوية. ايش هاي؟ ايش هذا؟ ايش هاي؟ استنى الصوت اللون. وقف شوي، في هاي في خط. واضحة واضحة، اطلعوا فوقي. زغلول فرجينا الخط تبعك. مين اللي عنده خط على اليمين؟ دقيقة يا اخوان، يا اخوان اطلعوا فوقي. اطلعوا فوقي. ابو الرب باجي بدفنك. إيه ابو الرب، ابو الرب فوق، ابو الرب انزل لحالك، ابو الرب انزل لحالك. استنى ايش في؟ ابو الرب انزل لحالك. okay يلا انزل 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 انزل، ما عليك، انزل ما تخاف، قوي قلبك، انزل. انا عم بسجل لك الغباء اللي عندك. دورك يلا، هسه زغلول، انت مش واحد، يلا يلا يا زغلول، انت مش اذكى واحد في العالم. يلا انا خايف ينط، خايف ينط، نط يلا يلا كم نط. هسه ماشي ماشي، هسه انت ماشي. وقف وقف وقف، استنى بدك تكون فوق انت. لازم كلها، لازم تكون فوق، لازم تكون كلها تحته. لا استنى، لا لازم تكون تحته بالضبط، لازم فوقنا بالضبط. ماشي انت اخر واحد. انا بحكي نعمل درج، نعمل درج بعدين كلها خليه تحت. ولا لا يلا لا لا okay، كلكم نفس ال level، كلكم نفس ال level. ايوه امشي زغلول، امشي يا زغلول. let's go. عيني ابو الرب ليش تتحرك؟ الغلط. ايوه ابو الرب انت اهدى واخرس، امشي. استنى استنى لا استنى، ما حدا يمشي يا اخوان، انا بمشي. استنى استنى استنى، يلا يلا يا جاهزين؟ بس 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 زغلول ما حيتحرك. ها تركت ال keyboard. يلا 1 2 3، يا رب يا رب ما يكونش في حدا غبي فيكم، يا رب. طيب امشي، طلع يا رب ما ولك امشي. ووو فخور انا بذكائكم يا اخوان، وما فيش حدا تعابط. okay الحمد لله. ولا عشان نفهم اللعبة. ايه ايش هاي؟ اغبياء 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 اغبياء، زي التور زي البهيم. هاي Flappy Bird. ايش؟ Flappy Bird. ابو رب خبط في السماء. كيف بتخبط بالسماء يا زلمة؟ ابو رب كمان غلطة جايك. لا بحكي قول لي. Flappy Bird حرفيا. ايوه استنى استنى استنى، تتحرك باقي امشي. طلع يا اخوان ليش تمشي؟ زغلول زغلول ليش ضلك تمشي؟ ابو الرب خلص. ايه خلص يا اخوان، بس تمشوا كلنا بنمشي، ما كلكم تمشوا مع بعض، امشوا واحد واحد بخبط يا اخي. ما انتوا بتحركونا. وقف وقف زغلول زغلول. هيني ايه فوق. ايوه ايوه ابو الرب خليه اخر واحد. لا تبتون لا تبتون. طلع طلع يا الله فوق، انزلوا تحت فوق يا حمار يا ابو شعلة. مهدي ما انت ملزق في انت ملزق في. شباب شباب نركز ونهدى. ايوه ايوه ايوه، يا سلام يا سلام، لعيب لعيب الشباب. دزوا دزوا، بس واحد ينزل، بس واحد. ايوه يا سلام يا سلام يا سلام. طلع ابو لا والله ما انا سكت لك. والله ما انا ساكت لك. سكت المفتاح، سكت المفتاح. زغلول لعبة لعبة. هالمرة مذكر المفتاح عشان ما يخشش عليه. والله ذكي، لحقت اسكر المفتاح قبل ما يجي يخرب بيته. ايوه ابهرني، بدي اياك تبهرني. واحد واحد بس واحد. ليه بتنزل؟ ليه ليه ليه؟ ليش ايش؟ ليه بنزلوك انت؟ انا بنزل حر انا. لا راح بواحد لانه. يلا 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 افتح الباب. لا تخبطوا بالسقف. ابعد عن الباب. وقفاته. ايه الحمد لله الحمد لله الحمد لله. ابو الرب اخرس اخرس انت خرس. ايش في؟ ايش هذا؟ ايش هذا؟ اكبس اكبس كبسوا كبسوا شباب. لا في معادلة رياضية. في معادلة عندي، لازم عندي. نوقف الوقت بين الصفر و2.25. يا اخوان يا اخوان يا اخوان يا اخوان، بس يكون ضايل اجزاء من الثانية وقفوا عليها، بس يخلف عليكم. لا يا احمد، لا يا احمد، احمد كبس، احمد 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 ما تكبسوا. الشباب فهموني فهموني، يلا خلاص لا تكبس، لا تعمل شيء. ابو الرب ابو الرب، اي سريب انت دارس؟ هاي ها اثنين وكلاء، هاي معادلة في فيها غرف. لا لا يا الله، مجموعهم كلهم بده يكون. okay اشرحوا لي زي الخلق، ليه لازم اعرف؟ انا مو فاهم. كل واحد يركز لما يصير الاجزاء من الثانية. واحد، استنى، اثنين، لا استنى استنى، ايوه يلا هسه. yes yes. زغلول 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 يا غبي، فو عليك يا زغلول. يلا معنا 5 ثواني، 4 3 2 استنى 1، يلا. طلع طلع مهدي مهدي. استيعاب بطيء. مهدي 2 استنى 1، يلا. زغلول لا ما زغلول، ليه ليه تستعجل يا اخي؟ ما تستعجلوا، بس اقول لكم اكبسوا بتكبسوا. اكبس، طلع زيادة زيادة اجزاء من الثانية. يا اخوان ركزوا معي، 4 3 2 1، يلا. طلع مهدي مهدي، والله والله كبست ولا كبست مهدي، والله لو قاعد شوال بصل. يلا 4 3 2 1، اكبس. واخيرا. مش هقول لي طولنا كل هذا، طولنا كثير على اللعبة. دقيقة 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 نفهم. استلم استلم، انسخط استلم. بدك تنسخط. okay اصغروا كلكم، كلكم اصغروا على الاخير، اصغروا كلكم، اصغروا كلكم، اصغروا. طلع برجع بكبر زغلول. زغلول لا تكبر، احمد لا تكبر. هو بده يشوف كيف. خلاص خلاص صرت اكبر واحد، يسعد ربك. لازم يكون في واحد صغير فوقي. طب استنى شوي، خلينا ننص. يلا يلا مهدي، يلا مهدي. يا جماعة حدا صغير يقف فوقي. طلع ما طلع، يا اخي ابعد. ان شاء الله تعبتونا معكم. ما حتزبط لحالكم. بدك ايوه تعال تعال بالرب، بدك تستنى تصغر. ايه جبت المفتاح. ايه بدنا 4. ولا اصغر، ما هي هاي الفكرة. الكل يصغر، واحد بس يكبر واحنا فوق. كل يصغر كل يصغر. زغلول اطلع فوقي. طيب يلا يلا طلع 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 العجلة. يلا امشي. هو كيف هيك سن فتح الباب. انا معلق ابو شعلة. يلا يا حبيبي يلا يا رب. الحمد لله استوعبوا، الحمد لله الحمد لله فهمنا اللعبة من غير ما نخسر. زغلول انا بكرهك. ايه؟ بكرهك بكرهك. انا حخسركم كلكم من ورا هاي اللعبة. لازم واحد مهدي. يلا يا حبيبي. 1 2 3. طلع خذ لك خذ لك الحمار. ارجع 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 ارجع. فغصنا. حلو الفاصلة، حلو حلو جميل. يتحرك، احنا لازم نستعجل بسرعة بسرعة. يلا يا تحت. مهدي مهدي ما بقدر. يلا مهدي. طلع خذ لك خذ لك. الله، شو كنت بتحكي يا احمد؟ سريع، هو سريع. يلا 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 يلا. واحد استنى ابو الرب. يلا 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 امشي. يا اخوان بالترتيب، اللي قدام هو اللي بيمشي. ايه يلا سنوا، يلا سنة، يلا نطوا نطوا نطوا. سنة على الترتيب. okay 1 1. يلا يلا اصفر اصفر اصفر. يلا لازم لازم ابو الرب اصفر. يلا اخضر. okay ايوه يا حبيبي الوان. بالترتيب بالترتيب بالترتيب. لا تدفش لا تدفش. okay طيب بعدين شباب كيفكم؟ حتفغصني. لا يا الله يا الله خرب امي. خلينا نفهم، خلينا نفهم شوي، خلينا نفهم. خلص بدنا نعمل درج ونطلع فوقيه كلنا. يلا زي ما تعلمنا. يلا بالرب. استنى، امشي امشي امشي، اطلع الدرج. اطلع، وقف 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 بس. اطلع اطلع فوق. يلا. ايدي فشته بالغلط. يا الله مش استنى استنى، تعالوا ارجعوا لهم، ارجعوا لهم. يلا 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 عبيد. شعلة يا حمار. اسمع انت ابو الاخضر ابو شعلة بدي اقتلك. دقيقة يلا خلص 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 خلص. نط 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 اخضر. يلا روح، تتفشش البلوكات تاعتك يا ابو شعلة، امشي. ايوه الحمد لله، ما احلى الحياة. يلا يلا let's go. يلا يا جماعة، انا عاجبني كوني انا قائد هذا الفريق، لازم احكي قائد مين يا حبيبي؟ انت اكثر واحد حمار قائد مين؟ ولا بحطك يا زلمة، اقسم بالله security علينا. بس انتوا لعبكم صار كويس، متحسنين ما شاء الله عنكم حبيبي. ما شاء الله عليك، ما احنا حبينا نبهرك. انت قدوتنا باللعب، يعني كذا واحد. لا تنسى العشاء. خذ له خذ له، لازم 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 لازم. مين هذا الغبي البنفسجي؟ مين؟ ماشي ماشي، طول عمره حمار. بس المهم رجع يعني عادي. يلا لازم لازم، ما بنقدر ما بنقدر ما بنقدر. انا صوقت اني خبطت في راسك، خبطت في واحد وانا بوقع. اعطي حجج. يلا لازم الحمار ماش مرة ثانية. خلص خلص ابو رودو ماش. بتجيلك يوم، بتجيلك يوم يا ايوه جا. واحد يلا واحد يلا اثنين ثلاثة. okay اخيرا. هاي كثير سهلة. درج درج المفروض بسيطة. يلا ابو الرب، استنى حنسلخ فوق في الحيط. طلع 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 تخلف. مش درج، مش درج كامل. ايوه خلص خليك هون. مربع مربع. حدا يعد عشان نط كلنا. واحد اثنين ثلاث. اعملوا درج. زغلول نط. واحد اثنين ثلاث. الله الله اكبر، الله اكبر. okay يا رب. don't push، don't push، قال لك don't push، قال لك don't push. بتشوف على الارض تمسكوه. طلع بالرب. يلا ولا تحطوه اول واحد، لا تحطوه اول واحد. حسبي الله ابو الرب، زي الكلب خليك اخر واحد. والله بعد اخر واحد. ليش يا حبيبي؟ ايش حيروح عليك؟ طلع طلع حمار يا زلمة. اخرس. غبي غبي. ابعد. يلا يا حبايبي speed run speed run. بصير ما تنطوا فوق بعض يا اخوان، هي كلها 6 كبسات، 6 كبسات. يلا يلا ابو شولي، يلا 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 بسم الله. okay لازم نوقف هون عشان نوقف فوق بعض وناخذ المفتاح. ايوه نط ابو الرب فوقه. ماشي نط يا okay بس يا مشان الله. ليه تحركت؟ ليه تحركت؟ استنى شباب، بقدر اطلع من اللعبة العب بدونه؟ ولا يا كلب اوعى. هو عن جد ما لا لا بلا ولا اخوي بالغلط بالغلط. بس نفوزها بنرجعك. هذا نفوز اللعبة بعدين نصالح زغلول. يا اخوان كيف اسرع من دون زغلول؟ والله كثير سريع. كمل كمل. لا لا استنى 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 استنى. لا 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 زي كمل. ايوه يلا زغلول ارجع. يلا ارجع كمل. لا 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 والله ما انا مكمل. النت رجع، رجع النت. والله ما انا راجع، روح انقلع. لا صار في خلل في اللعبة، هي راح. روح انقلع. وهيك يا اخوان بكون خلص الفيديو وخسرنا زغلول. يا جماعة اكتبوا التعليق، احكوا شغلات حلوة عن زغلول عشان يرجع يلعب معنا. روح انقلع، هاي اخر مرة. اشوفكم على وحوش. باي.